أول ما يبدأ المصلي به حينما يريد الصلاة إسباغ الوضوء. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال في حديث أبي هريرة قال: أسبغ الوضوء، يعني أتم الوضوء وأكمله، ثم استقبل القبلة. واستقبال القبلة شرط من شروط صحة الصلاة، لا بد أن تستقبل القبلة. فإذا كنت تشاهد الكعبة فلا بد أن تستقبل عين الكعبة. أما إذا كنت بعيدا عنها فتستقبل جهة الكعبة، تستقبل جهة الكعبة. ثم يقوم الإنسان في صلاته مستشعرا بأن الله عز وجل مطلع عليه، ناظر إليه، يسمع كلامه ويرى حاله ويعلم سره ونجوه. ولذلك كان الصحابة رضي الله عنهم إذا وقفوا بين يدي الله عز وجل في الصلاة كان لهم شأن وحال عجيب جدا، لأنهم يستشعرون بين من سيقفون، يستشعرون عظمة الله سبحانه وتعالى.